صافي وصلت بيا لدرجة الحقيد ديال بصح. مالنا على هاد الروينه، واخا تكون عايش في الزنقة وما ديرش هاد الروين، الحمد لله عندك بيت عندك كلشي ودير هاد الشوا في راسك. كنجي عيان ما مسوقش كاع، كنلوح نضاضر كنلقى الحوايج فوق السداري كنلوحهم، نعاود نتخشى نعس بحال حتى حاجة ما طاريه كاع ما مسوق. مشكل الوقت ديالي كنضيعوه في اليوتيوب ولا شي حاجة تافهة، تيك توك، حتى اليوتيوب ديالي حبسته، ولكن من اليوم غنبداو حياة جديدة. تشوفوا معايا البيت مرون ديال بصح، والله حتى تلفت ما عرفتش منين نبدا، واش نبدا بالسداري ولا الحوايج، عرفتش غندير. تلفت والله تلفت. غنبدا بالحوايج هما الاولين ستفهم، نحطهم هنا. انا ما كنضويش، واخا نبغي نطوي ما عرفتش علينا، ولكن بغينا نتنظموا. عاد باش كاين هنايا هاد البيرو هذا تا هو خصني نقادو ونقاد الزبل والتشطاف، ندير واحد ال time lapse داكشي يدوز دغيا. يا ربي نسالي هاد البيت ما نبقاش نرون. Take you up in boom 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 boom. Tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again, shaboom, and hoping we meet again. Oh, life, ding dong, lang lang lang, boom ba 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 ba. Ding dong, lang lang lang. واه عركتها في بلاصتي، والله الا عركتها بقوة الجميع، ولكن راه جمعتو واخا داكشي. هذا ماشي هو اللي شتو قبيلة، كاين شوية تحسن. دابا غنخرج ونرجع تنقاد هنايا، خصني نقاد هاد الخيوطه ونقاد l'installation، خصني ندبر chargeur ديال PC دايرة شي 1000 ريال. دابا المشكل كيبقى هنا، انا راه ما كنجمعش حوايجي، ماشي ما كنجمعهمش، ما نقدرش نطويهم، ما عرفتش، ما كتجيني صعيبة، وموالفش نطويهم، ولكن خاصني نشوف شي حل ليهم. خاصني نتهلا في هاد البيت الصراحة، ناخدو ليه شتريه ولكن تكون كضوي ماشي بحال هادي. شي لعيبة هنا ديال ال setup. المهم انا نوريكم التصاور وانتوما قادو لي شي setup من عندكم. هاي وبدينا في الانضباط بكري، قادينا البيت بعدا قاديناه، ولكن كنت باغي اليوم نوض نصلي الفجر ونوض زعما نبدا الخدمة، صعب بقيت ناعس، انا راه عياني البيت داكشي علاش الصراحة. دابا ان شاء الله دابا راه العصر، يلا صليت العصر فقدت شي الوحدة والجوج. هذا الشيء اللي باغي نبدل في الحياة ديالي صراحة، كنحميش هاد النعاس واش تنوض معطل كنحقد. دابا ان شاء الله نوضو نضربو شي دويره واخا نجيبوها شي 100 درهم بعدا راه بخير، راه ثمن واحد، اللهم يسر. عاود طاحت واحد ال commande هنايا غيمشي ل 2 مارس هنا في سباته، ندوز عنده دابا الله يتشد تاهو. ايوا خلينا ندوز، خلينا ندوز. الله انا قريب ليها حداه، مع الله القاو فيها 15 درهم. الله واه casque كيبريسي ليا راسي، ما وريتكمش ال casque carbone، والكربون هاوته خديتوها بشي 150 درهم، يلا ضربت جوج ديال ال clients شي 30 درهم. ها هي كتبغي تنوض ليها في الصباح ما كتبغيش العشية. اخيرا طاحت commande من وراء تقريبا شي ساعة وانا نتسنى في هاد القنت حدا كازا la gare l'Oasis. واش بنادم مسطي كيغامر براسو ولا كيتخيل ليا؟ كنت كندوي مع واحد الدري دابا كيدير inDrive هربوا ليا، كيديو هذوك اللي كيمشيو يتقداو الحشيش، فهمت انا كي كيديروا لها. ايوا والله ما فهمت، كيغامر بنادم براسو على قبل 1000 ريال 80 درهم يمشي يتقدى لواحد انا يجيب الحشيش، ما فهمتش. باز ليهم والله الا باز ليهم، واش انا اللي خواف ولا بنادم كيغامر براسو؟ مشي داز ال client دابا من هنا دير الروداني وباغي نطيح في شي جامع نصلي المغرب على الله. الحمد لله شديت المغرب في الجامع، وصلت واحد ال client من l'Oasis للمعاريف بخير. دابا خاصني بحال هاد ال programme ديال الوقت ديالي نردو على ال programme ديال الجامع على حساب الصلاة. بحال دابا المغرب تصلي تخدم شوية، عاوتاني يجي العشاء تصلي. تخدم شوية، تاكلي العشاء، parce que من الاحسن تصلي العشاء تنعس باش تنوض الفجر. غنوض الفجر الصراحة هو اللي صعيب، غنولي في الحمد لله. ايوا جينا عند واحد مول الورد هنا، واحد commande ديال واحد السيدة inDrive. كنت غندير لها annuler، جاب الله acceptيت. صايب لها واحد بوكي ديال الورد وغندي لها. كتبان زوينة inDrive خلطه. ها هي la commande اللي قلت لكم ما داش، تبارك الله شحال ديال الورد، هادشي كامل ب 120 درهم. تخلي لكم التصويره ديال l'adresse ديال واحد السيد هنا في هاد الشارع، والله الا تبارك الله. نديوها دابا المولات، نمشي نخطب. جيت نتقدم لبنتك اسيدي، عافاك رضا بيا، انا شبوه بغيت نخطب. الهربة نطلعو للطابق 9. سفيهة. دابا هاد ال bricole شو شحال ربحو فيه، واش تعطينا 15 درهم ولا تزيد؟ المهم خونا مول الورد بحال حسب ليا هادشي 110، خلاك 10 دراهم تربحها. السيدة غنقولها 120، وهذا هو livraison. اللهم لك الحمد، ضربنا 30 درهم في ال bricole، كنا غنضربو 15 درهم، ضربنا 30 درهم وزائد 10 درهم ديال الاخر. تكون نيتك مزيان. انا عاوتاني كالعادة العشاء مبقى والو، بقاو لي تقريبا شي 5 دقائق بحال هكا. يلا نصلاو العشاء، ما طاح شي client اخر باش بحال قلت غنشدو ال programme ديال الحياة في العشاء في الصاله، باش غنتصلي قلب على client، عاوتاني رجعت تصلي قلب على client بخير. بحال هكا من الاحسن نصلي العشاء نطلع بحالاتي، مبقيتش باغي نبقى سهران، نبقى سهران حتى جوج ثلاثة لا حتى فائدة. الحمد لله تيسرات، صلينا العشاء. دابا كيتحرك البرد، نضربها شي جوج ولا ثلاثة ونطلع للدار، جاني الجوع. والله الا الراحة الصراحة. هي ما عرفتش علاش ملي كترجع للصاله علاش كيتزادوا الكيتان، فهمت هاد اللعيبة هاد النظرية مبغاش تفهم لي. باللبن خديت من عندهم واحد، خديت عندهم واحد اللعيبة كشري ولا ما عرفت سميتها ب 50 درهم. خاصني نعبر عليكم بحال هكا، اكبر تخوير والله الا اكبر تخوير. بغيت شي commande طلعني للدار فين الجوع. واه ترى فين وصلت، وصلت البرنوس يا من عين دياب من معارف البرنوس. واه داريطه والله حتى داريطه، ديك الطواله ديال البرنوس من المعارف هنا كتعدى الصراحة. جات معايا واحد ال cliente ظريفة الله يعمرها الدار، نقلب عليها اللي ردني سيدي عثمان. والله حتى كطيب واخا موطور حتى هي الكيف كيعدل دارك كطيب. دابا هادشي باش خايبة البرنوسي، ديما كترجع للدار خاوي. انا راجع دابا نشدو l'autoroute باش نرجعو دغيا. الحمد لله طلعنا 100 درهم، بارك علينا بخير. حتى غدا ان شاء الله نوضو في الصباح. ايوا l'autoroute كنشد l'autoroute كيطلع ليا داك ال disque ديال اش كيقولوا ليه، داك ال disque ديال كيقولوا ليه Fast and Furious. شحال زوينة دابا ما كنسمع والو. بخير، نتلاقاو في الدار ان شاء الله. واه اخيرا. واه طابت والله طابت، خدمة ديال العذاب ولكن المهم بشوية هذا قادينا الوقت والله الحمد لله. كنحس بالسعادة علاش الله. ملي كتجي ضروري تغسل وجهك بالماء، عرفتي وجهك كيكون جامع الغبارات ديال الدنيا. كاين فرق الصراحة ما بين ترجع للبيت مرون وترجع تلقاه بحال هكا، كتولي تعمر فيه. دابا كتولي نفسك مرتاحة تريح فيه. قال لك راه البيت ديالك الانعكاس على الشخصية ديالك في هذيك الوقيته، الا كان مرون راك حتى مرون من الداخل. كما شفتوا معايا طرفت هذاك البيت، كان حاله لا يرثى لها صراحة. قال لك بيتك كي refléter ولا ما كيعكس زعما داك الحالة اللي انت فيها، الحالة لا يرثى كنت فيها. ان شاء الله رجعوا الصاله الساق مع الطريق صراحة. ما داكشي ما خدامش حتى 27 عام اصاحبي، شرف الشيب ناض ليا في شعري، عامين ما لحت شي فيديو واقيلا في هاد la chaîne. كنرجع نشوف راسي كنت باقي صغير صراحة، واخا كانت عندي شي 24 عام ولا ما 25 كنت بريء. دابا اش كيقولوا ليها بلغتنا، شداتني الحياة دارت لي داكشي اللي على بالي وبالكم. والله يسهل علينا، الله يسهل ان شاء الله نرجعو نخدمو. تنصور لكم غدا ان شاء الله vlog. دابا 3 الليل، غدا خاصني نوض مع 7 الصباح باش نخدم في inDrive. خاصنا نوضو، الا ما نضتيش في الصباح مشى عليك client. ايوا اش غدير، هادي هي الدنيا. كان معكم سيمو، فيديو جديد. الله تكون توحشتوني، والله الا توحشتكم.